السلام عليكم ورحمة الله، صباح الخير عليكم. صباح يوم الأربعاء. الخوت البركوات راه مازال ما دخلوش. السردين اللي كاين الخوت ديال السويلكات هو هذا السردين اللي كاين ديال السويلكات. الخوت شوفوا معايا هذا الحوت. سعيد تبارك الله. لا، المليح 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 تبارك الله الاخوان، المليح. السر ديال الصويره زوين تبارك الله. انتم الاخوان ومعنا هنا الشركات الخوت، الشركات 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 ها هما. يلا الخوت اللي بغى يشرك دابا، اللي بيدير السريديلات في الغداء ان شاء الله. انتم الطريقة ديال نقية الخوت. انتم الاخوان، انتم مع الطريقة باش تنقى السرديله. انا كنخلي لهم هاد القزيزبات هادو كيبقاو مزيان. مجموعين فاش كيطيبوا ما كيديروش. القزيبه هي كلشي. ياك بخير السي عبد الحكيم، صحتك هانيه، الله يسر الامور. بشحال الكيلو؟ 10 درهم العريريم كيلو، جوج 500، 300، فهمتي؟ انتم جوج ديال الكيلو ب 510 دراهم العرام، ما كاين مشكل. غير جو غير جو، مرحبا بكم جو، ما كاين مشكل، ما يضيع والو ما يضيع والو ما يضيع والو. الله يحفظك عبد الحكيم، شكرا. انتم الخوت المليح دابا اللي داخل دابا، شي رايات ها هما، شي حاجة الاخوان. يا سلام، انتم عند عبد اللطيف. وهنايا الخوت كاين الشراغي وكاينه كابيلا. هادشي دابا اللي تنقول لكم انا اللي داخل دابا، شوفوا معايا. ها الصنور ها هو الاخوان، ها الصنور ها هو. ها انتم شي حاجة راه باقا حيه مازال. هذا تبارك الله شحال دابا هذا كمل؟ هذا شحال هذا؟ 70 درهم. 70 درهم الكيلو. اييه. ها هو الاخوان واحد تبارك الله هنايا راه غتكون فيه واحد 15 كيلو هذا، وهذا غادي تكون فيه واحد 7، وهذا غادي تكون فيه شي 8. 70 درهم الكيلو الاخوان. انتم شي حاجة داخله دابا الاخوان، شي حاجة داخله دابا. انتم هذا دابا الحوت اللي داخل دابا حاليا دابا يلاه داخل، باقي حي مازال. يلاه الخوت اللي داخل دابا هو هذا، هاد الرايات وهذوك الصنانر والشراغي وكابيلات. يلا الله يسر الامور الاخوان. والميرنا والميرنا اللي بي ديال الباركوت السردين. اللي بيجي دابا مرحبا به. يلا اللي بيجي يديه دابا يتركل. مرحبا اللي بيدي الحوت مازال باقي حي. ها هي مرحبا بكم الاخوان. يلا هو راه حدا عبد الحكيم جارو، عرض الجار على جارو. يلا الله يسر الامور، ما كاينش المزاح. وجا الربح. الله يسر الامور. ها هما الاخوان راه جيران، راه جيران. الا جيتو عند عبد الحكيم راه كاين حدا عبد اللطيف. هنايا شي حاجة يا سلام. الحوت اللي داخل دابا الاخوان، عشاق ديال المرينه، كاين ابو ابراهيم، كاين المسطيل، كاين الراية. ولكن اللي دائما كنتكلموا عليه دائما الاخوان، اللي تنتكلموا عليه دائما هو الجودة الجودة الجودة، ومن طبيعة الحال يكون معها ثمن مناسب. تحياتي للجميع وبصحتكم وبالصحه والراحة. العشاق ديال المرينه، شحال دوك المرينات دابا؟ 80 درهم. كاينه 80، كاينه 70، كاينه هاد الشويه ديال الحوت حتى هو راه كل حاجة والثمن ديالها. ومرحبا بالجميع، واللي بغى الحوت اليوم راه كاين وموجود، اللي بغى يتقدى يجي مرحبا به اليوم. تحياتي لكم الاخوان. القربة ديالنا ها هو، عقلوا على هذا الاخ الاخوان حتى هو، هذا راه رجل طيب، راه تيتعامل مع الناس، تيتعامل مع الله يحفظك مع البوفري.